هو ميسي ده مغناطيس بطولات؟ كل ما يروح مكان يجيب بطولات ويحطم ارقام. في ايه يا عم ميسي؟ مش كده، ما تسيب حاجه يا اخي لغيرك. يا ابو الكباتن انت سجل حته فاول عظمه، والله العظيم كانه حاطط الكره في الشباك بايده. يعني سبحان الله، موهبه موهبه. ورسميا انتر ميامي بيتوج بدرع مشجعي الدوري الامريكي لكره القدم بعد انتصاره بنتيجه 3-2 على نادي كولومبوس كرو، وده هو الكاس الثاني في تاريخ انتر ميامي. اول القابه كانت في الصيف الماضي بفوزه بكاس الدوري. كان انتر ميامي يحتاج الفوز جدا علشان يحسم اللقب، وطبعا نجحوا في ده بفضل مين يا ابو الكباتن؟ الاسطوره ليونيل ميسي ولويس سواريز. يا رجعتونا لايام الزمن الجميل. قبل قدوم ميسي يا ابو الكباتن الانتر ميامي كان الفريق في المركز الاخير في امريكا، وكان بينافس على الهبوط. ومحدش يقول لي بالله عليك هو بيلعب فين، ده انتر ميامي دي فريق درجه تانية، ده راح يتفسح. بص، اللي بيحب ميسي عايز يتفرج عليه حتى لو بيلعب في الشارع، حتى لو هيمسك الكوره ويفضل ينطط فيها بس كده. زي ما بندي كريستيانو حقه لازم ندي الاسطوره ليونيل ميسي حقه. طيب ايه اللي حصل في انتر ميامي من اول ما انتقل ميسي اليهم؟ تحقيق كاس الدوريات، والوصول الى نهائي كاس امريكا، والتاهل الى بطوله دوري الكونكاكاف، وتحقيق درع المشجعين في الدوري الامريكي. ليونيل ميسي معجزه في كره القدم. في ايه رايك يا ابو الكباتن في اللي بيعمله ميسي في انتر ميامي؟